حال كي تسقسيهم تقولي لهم راح ندير الدجاج ولا كش وصفه تاكلوا، يقولوا لك ما ناكلوش. ايا صحه، راح نطيب العمري. واش درت؟ طاجيني فوق النار، درت فيه هذاك الطريف تاع الدجاج وشوية زيت الزيتون، زدت لهم الدرسه والثوم، هنا رشه فلفل الكحل ومغرفه صغيرة تاع ملح وقرن حار وشوية قرفه عود. وننصحكم براس الحانوت تاع ايبيسيا، بهاراتهم هايلين. هنا درت شوية كمون وخليت هذاك الدجاج يتقلى مليح مليح في داك الزيت. درت لها قطرة ما باش ما ينحرقوش les épices. هنا وريت لكم الطاجين تاعي تكسر يا فرحه ما تمت. درت لها ورقة رند وعود قرنفل. هنا لقيت هذا الطاجين بدلته، الحمد لله فرحت، والغطاء جا عليه هكا باش ما يستشفاوش فيا. هنايا درت شوية حميصه طايبه طبعا عندي، وغطيته وخليته مده ربع ساعة يطيب هذاك الدجاج اللي تقلى. شوفوا كيفاش تقلى وتحمر. حطيت هذيك الحميصه سقمتها مليح، غطيتها وخليتها ربع ساعة. هنا بعد مرور ربع ساعة لقيتها طابت، لقيت الدجاج طاب وبقات فيه غير هذيك الزويته تاعو. دنيت الحميصه بجهة وكسرت حبيبه بيض درتها في الطاجين، نزيد حبه واحدة اخرى. هنا اللي ما كانوش رايحين ياكلوا كي شافوني درت البيض قال لك ديري لنا حبه ناكلوها، معليش ما ناكلوش الدجاج بصح ناكلو حبيبه بيض. زدت لها شوية رشه تاع فلفل الكحل ورشه ملح لهذاك البيض، وندير رشه كمون، نغطيه 2 دقائق يطيب غير هذاك ال jaune d'œuf شوية. وهنايا بالصحة والهنا عشاتي وجدات. واش رايكم البنات؟ شطيطحة دجاج حريوره الله الله، وريحه الكمون معبقه الكوزينة، والبنه والفرحه ما تكملش غير بخبز الدار الله الله. وبهذا نكون دبرت عشاتي. واش رايكم البنات؟ خلوا لي رايكم في ال commentaire، ولا عجبتكم الوصفة تاعي اشتركوا في قناتي على اليوتيوب ودعموا اختكم قناة ام اسيل البليديه. هنا كنت حندوقها جاتني سخونة بزاف. شهيتكم في الجنه، استودعكم الله. يما.